غير خليني بقى اوري حضراتكم المصريين في فيديو في الفيسبوك بقى لي 4 ايام اتفرج عليه واقول لا مش ممكن، ايه الموضوع ده يا جماعه؟ ايه المصريين دول ايه؟ ورينا الفيديو يا اتفضلوا. انبوبه مولعه، بص المواطن شايل انبوبه ازاي؟ بطل قومي هرقليس ده لو في اي حته في العالم كان المنطقه كلها. بص الراجل معاه انبوبه مولعه، الانبوبه مولعه وما زالت مولعه وبيحاول يخلق وبتطلع نار وبيحاول يخلص. الناس بقى ما حدش جري، جم جنبه تعال احنا هنساعد، احنا المصريين اهو وبالبطانيه وبالبتاع، خلاص احنا نقدر نعمل حاجه. والانبوبه هتفرقع والناس كلها برضو ملمومه، هم دول المصريين. معقوله يا جماعه الانبوبه هتفرقع؟ جت الست قالت لك اوعى منك له انت وهو، انا اللي هقفلها. واحده ست مصريه جدعه قالت لك لا احنا هنقفلها واحنا هنخلصها. وراح جه واحد تاني بعكازين قال لك انا جاي انا اللي هقفلها. شايفين المصريين؟ شيء لا يمكن تلاقيه غير في مصر، لا يفعله الا المصريين. بص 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 بص، المفروض الناس تجري، المفروض الناس تهرب، دي انبوبه وهتفرقع ولا حاجه خالص ولا يهمه. واحده معاها عيل وعايزه تعدي، انا مالي انا فاضيالكوا، انا عايز اعدي بالواد، اوعى يا محمد، وخلصوا على الانبوبه. الشيء لا يصدق عقل. ايه دي مصر. عايز تعرف مصر؟ الفيديو ال 30 ثانيه دول مصر. وقت المصيبه تلاقيهم كلهم واقفين مع بعض ما بيخافوش، عايزين يحلوا المشكله، بيحاولوا يعملوا حاجه جنب بعض، بيتلموا كلهم. هم دول المصريين. لازم يبقى في مصيبه عشان يتلموا، لازم مصيبه. وايه الست والراجل ابو عكازين والراجل اللي شايل الانبوبه وهي مولعه ومواطن ببيجامه، كل الناس نزلت وجايب طفايه اهو برضه. قال لهم يا جماعه انا جايب معايا طفايه. قالوا له خلاص يا عم الحاج مش. قال له طب ما نهاركم زي الفل ان شاء الله. يا عيني عليك يا مصر، مشهد تراجيدي والله العظيم ما يتعمل في فيلم امريكاني. ام محمد نزلت فيها محمد فيها وفاء كده، ضحك بقى ثم ضحكنا جميعا.